السلام عليكم، صباح الفل. بما اني بس تعبانه الفتره دي شويه، الحمد لله انا احسن ولكن جهدي قليل، فبحاول اعمل الحاجات اللي هما بيحبوها قوي في نفس الوقت مش متعبه بالنسبه لي خالص. اكتر حاجه بيحبوهم تقريبا سندوتشات البطاطس اللي هي زي كده. جبت بقى بطاطس وجبت حاجه سلطه. نايمه كتير قوي، بحاول اشغلهم شويه بعيد عن التليفون يعني. حاول جبت لك البتاع اللي بتحبيه. يا ربي يسعدك بس. شكرا يا ماما. يا ربي تجيبي شقة، يا ربي يرزقك ويا رب كل حاجة. فرحت بيها أوي يا ماما. كل فتره كده بحاول اجيب لهم حاجه. في لعب تانية بس ابقى اصورها لكم عشان كنت جايباها من مرات تانية يعني. هما بيعملوا بيها اشكال زي كده، هي دي. آم، مرة من المرات يعني كانوا عاملين حاجات زي كده شكلها حلو أوي، بس بعد كده مصورتش يعني، مش طول الوقت بعرف اصور يعني، بس بيعملوا فيها حاجات حلوة والله. حاول بقى تعمل شكل تاني خالص. كله كده بتخلطوا على بعض لون واحد وخلاص، بس بتفرح بيه برضه. بحاول اجيب لهم اللعبة اللي هي فيها فكرة يعني، وهم يقعدوا فيها وقت شوية وفي نفس الوقت يبعدوا عن التليفون، لان طول ما انا نايمة هم حرفيا عايزين يتنهم قاعدين على التليفون. تعالوا بقى نعمل الغدا، برضو بنحبه جدا وسهل قوي ومفيد جدا. انا شلت شويه الحاجات دي من الفطار، من حاجه الفطار. عندي الحمد لله كيس اللي هو العدس ده، انا بحب العدس ده جدا والله العظيم بحبه قوي، ممكن اكل كل يوم عدس عادي. بس عادي لو انت مش بتحبي العدس، ممكن في اكلات كتيره قوي سهله برضو وبسيطه يعني، في حاجات كتير قوي الواحد هو او لو انا تعبانه او مستعجله او الوقت ضيق ممكن اعملها، زي البيض بالشكشوكه، مفيد جدا وسهل قوي، ما بياخدش 3 دقايق على النار يعني. انا لو رايحه مشوار وجاي على طول كنتش عارفه ان انا اتاخر واتاخرت، بجيب معايا بيض مثلا وطماطم واعمله على طول، او مثلا كيس فول وانا جايه اعمله برضو بطماطم. حاجات ممكن جبنه بطماطم برضو، اي حاجه بقى بتعمل سريعه خلاص يعني والله. والاكل ده حلو جدا، مش لازم يكون بياخد وقت يعني. ممكن اجيب عجينه طعميه وفينو ومعاه شرايح برضو طماطم او زيتون. الاكل ده بجد بيبقى حلو. موضوع حيرة الأكل دي الحمد لله مش موجودة عندي، أنا بشوف ايه اللي عندي وهبني عليه الأكلة، أو مثلا معايا فلوس كام تقضي أعمل أكلة ايه، أو الوقت اللي معايا قد ايه، أو قادرة أعمل ايه. فهو الموقف اللي بيحدد احنا هناكل ايه النهاردة. برضه لو حد نفسه في حاجة من ولادي، أو مثلا عايزة أعمل أكلة معينة، خلاص برضه ببقى عاملة حسابي إن أو أقرب وقت إن شاء الله أعمل في الأكلة دي هعملها. وبما إني كذا يوم هنيجي نعمل مثلا أكل شوية مش غالي يعني، هنعمل عدس، هنعمل عدس برز، نعمل عدس اللي هو بنغمس بعيش. بما اني عندي كيس عدس يعني فهخلصه، مش لازم ورا بعض يعني، بس انا بقول له الاكلات اللي انا ممكن اعملها الفتره الجايه عشان خاطر عندي بقيه العدس مثلا. بعد كده الحمد لله عرفت مثلا كسرت فلوس على جنب عشان انا مثلا عملت اكلات من البيت، او مثلا مش مكلفه قوي، هقوم جايبه مثلا حاجه بقى بيحبوها، او ممكن اجيب حاجه غاليه بقى، اجيب وراك بقى اعمل صينيه بطاطس، او ممكن اجيب اللحمه على حسب، ممكن اجيب حتى ربع واعملها بقى في مره، اجيب ربع اللحمه واوريكم انا ممكن بعمل بيه ايه. اكله بتبقى بتقضي حلو. ليه بجيب ربع؟ عشان بجيب مثلا بلدي بس تبقى طعمها حلو، وبتكون كمان بحسها مغذيه اكتر ان شاء الله يعني. على اساس انا مش بجيبها كتير. وبرده لو عارفه ان انا اجيب مثلا فرخه بلدي بعمل كده. كانت في واحده زمان صاحبتي كانت يعني بشتري منها الفراخ، اقول لها مثلا ايه، بعمل حسابي يعني فرخاية وكده، واقعد فترة كبيرة هي بتربيهم، وبعدين اشتري منها كانت بتبقى زي العسل حرفيا، احسن من الفراخ اللي هي العادية دي خالص. بسم الله ما شاء الله بجد طعمها زي العسل يعني. انا كنت فكرت ان انا ما تخافيش يا حور، كنت بفكر ان انا اعمل اختراع كده تحت الشباك، بحيث ان انا اربي فراخ وبتاع عشان يبقى عندي بيض وعندي فراخ وكده، بس ما عرفتش بقى يعني. خفت اللي هو ننزل حاجة على الناس اللي تحتينا ويضايق الجيران يعني، والكلام ده كله كمان عشان الصوت، وانا ما عنديش مكان خالص في الشقه، ما فيش بلكونه وما فيش مكان خالص، فما عملتش الخطوه دي. انا هنا كنت بس هعمل شويه الحاجات دي. انا عندي بصل تاني الحمد لله بس شايلاه بقى في الدرج، قلت اخلي دي اللي اصلا كنت لقيتها في التلاجة. مصطفى حالا جاب لي ربع الجزر دوت، فهاخده اعمله. كنت هعمل كميه عدس صغيره يعني، وبعدين قلت لا مش مشكله اعمله خفيف، فسمكه خفيف يعني فهيكون سهل وان شاء الله يخلصوه. حطيتهم في الاخر كلهم، قلت بدل ما احط نص البصلايه وكده رجعت حطيتها، وحطيت البطاطايه وبقيه الجزر. الاحمر ده بنجر، انا عشان عندي انيميا شويه نازله الفتره دي، فطول النهار بحاول ان انا اكل جزر، احط في العصير جزر، احط في اي حاجه، قصدي بنجر كل حاجه. بصراحه فرق معايا جدا والله، فرق مع ولادي جدا جدا جدا. احنا عندنا كلنا كان عندنا انيميا جامده كده فتره، بس انا كنت عارفه ان ولادي لو ما عندهم ما كنتش عملت ليا تحليل يعني، فكنت باحطه لهم في اي حاجه اجي اديها لهم احط لهم فيها بنجر، فبجد والله ظبط معاهم. وانا بقيت اعمل كده، رجعت اعمل كده دلوقتي اما عرفت ان انا عندي الانيميا دي برضو، فبقيت احط فيها بنجر.
اي حاجه. يعني العدس ده بالذات من الحاجات اللي انا كنت اي حاجه عايزه اكلها لاولادي مش عارفه اكلها لهم احطها فيها، زي الكوسه ما كانوش بيرضوا ياكلوها، شويه فاصوليا، اي حاجه. ما انا كده كده بنضربه في الخلاط، اطمن بس كده اللي هم دخلهم شويه العنصر دوت اللي هم مش عايزين ياكلوه. احط بقى البنجر، احط اي حاجه يعني مثلا مش بياكلوها وهي مفيده جدا. المشكله بقى لو هم ما بياكلوش العدس نفسه. بس انا من نوع، يعني انا ولادي طبعا ما كانوش في اكلات كتير ما كانوش بيحبوها، انا باقعد اقول لهم دوقوها مره واحده بس، ممكن تدوقوها مره في مره في مره، واعمل جنبها بديل بسيط. يعني مثلا عامله لهم هم، مثلا انا عامله عدس عامله لهم هم شويه جبنه بقوطه، شويه فول بطماطم، في شويه اي حاجه بسيطه يعني، بس اقول لهم دوقوها بعد اذنكم يعني، بس دوقوها. كل مره يدوقوها يدوقوها فبيستصاغوا طعمها خلاص، بعد كده بتكون حاجه سهله بالنسبه لهم وطعمها مقبول. لان احنا اصلا اللي بيخلينا ما نحبش الاكل ده شكله مثلا مش حباه، لو انت مخك مديكي ان هو لا هيبقى طعمه وحش او حاجه جديده عليكي. يعني تعالي هاتي اي اكله ما شاء الله الناس بتقول عليها حلو، بس انت مش داخله دماغك التوابل بتاعتها او التركيبات بتاعتها ومش عارفه، انت هتلاقي نفسك قرفانه تاكليه او مش حابه تاكليه. هنا بقى قلت لجنات تعمل لنا عصير. انا لسه لحد دلوقتي طول الوقت بحاول اجيب كيس اللي هو فروتي دوت، رخيص وجميل بجد حلو قوي. او ممكن انت تجيبي لو موسم مانجا، هو ممكن تجيبي مانجا تشيليها في الفريزر، موسم فراوله هاتي وطلعي تبقي تعملي جاهز للضيوف. بس انا عندي كيس الفروتي ده، عملت لنا كيس بشويه تلج كده، الحمد لله نعمه وفضل يا رب. بعد ما كنت يعني نفسي اعرف اسقع بس شويه ميه في التلاجة كده، بقى عندي تلج. التلج ده والله كان حلم بالنسبه لي، ما شاء الله تبارك الرحمن، دلوقتي عندي تلج على طول الحمد لله. فعملنا شويه عصير كده جنب الاكل. ممكن لو فات بقى شويه خضار بساط كده زي جزر، شويه بنجر، شويه طماطم، شويه خيار، اي حاجه بسيطه يعني كده. ساعات ببقى خلاص يعني نص الحاجه كده، بحس ان خلاص هو المقدار كده كفايه، مقطعهم كده مديهولهم ياكلوا كل واحد واحده كده ولا حاجه. بعد ما سلقت العدس انا باخد بس اللي هو بالمقصوصه كده، يعني باخد بس اللي هو القطع بضربها في الخلاط مع شويه ميه صغيرين، والميه بقى في الاخر بخليها عشان اعمل بيها الشوربه دي الشعريه دي. لو انت مش حابه تحطي شعريه في العدس خلاص، بس انا بحسه كده بيكون يعني بيشبع كده. وفي ساعات بنعمله عادي خفيف من غير شعريه وبناكله بالعيش اللي هو المحمص. المهم بقى عقبال ما احمر الشعريه انا عايزه اكمل لكم ايه اللي حصل معايا. اقصد ساعه ما استلقت وكده، المهم اليوم اللي انا كنت مروحه فيه وقلت لكم ايه، ومروحه عشان اعيد الورقه اللي انا كاتباها ان الاسعار لقيتها غاليه جدا ومش هينفع اجيب الحاجات دي وبتاع، فقلت اروح بقى والله المستعان كده اشوف هعمل ايه. مروحه بقى وماسكه الكيس بتاعي فيه زي ما بقول لكم بطاقه التموين وما جبتوش لسه، كنا في اول الشهر تقريبا. بطاقه التموين، البطاقه الشخصيه بتاعتي والفلوس والتليفون اللي هو بزراير، اللي ساعتها ده كان بابا جايبهولي عشان انزل بيه يعني. الحمد لله مكنتش بنزل بالتليفون اللي هو التاني، كان جايب لي برضو تليفون اللي هو عادي تاتش ده، بس انا ما بنزلش بيه، بنزل اللي هو زراير. فالحمد لله هو خد اللي سرقني، سرق الكيس اللي فيه التليفون اللي هو زراير. فالمهم انا عملت ايه، قمت جيت قعدت بقى انا مروحه الاول عماله بعيط. انا الحمد لله احلى حاجه برضو في النقاب هو الستر الحمد لله، ولكن انا لما بكون متضايقه ولا اي حاجه ماشيه عيطت ولا اي حاجه محدش ياخد باله. بس انا اليوم ده حرفيا الشارع كله بيقول لي مالك، مش عارفه امسك نفسي من العياط، كان صوتي عالي جدا من كتر العياط، عماله اعيط انا بجد حرفيا مش عارفه اعمل ايه، مش عارفه امسك نفسي، عماله اعيط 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 والله العظيم مروحه مش عارفه اعمل ايه. ففي الاخر ساعتها بقى ربنا فرجها عليا. هو سبحان الله احنا بنفتكر ده شر ونفتكر ده حصل حاجه وحشه قوي قوي، يعني ممكن حد يقول ايه يعني انا يا ربي مش عارف اشتري ايه وما اعرفش ايه كمان اتسرق مش عارف ايه، ولكن ده سبحان الله هو ده كان حل من عند ربنا، عشان مثلا قلت استعنت بالله. ففعلا والله العظيم فعلا كان ربنا عون ليا. واما الحرامي ده جه سرق التليفون اللي سرق الكيس، انتوا تستغربوا اصلا كمان ايه اللي حصل، ده رجع لي الكيس بتاعي. اول مره اشوف حرامي طيب. حصل كذا حاجه. اول حاجه انا كنت عمال اعيط، ففي واحده انا كنت عارفاها بشتري منها حاجات لولادي قسط وبتاع. المهم لما شافتني ايه اللي حصل، قلت لها حصل 1 2 3. المهم جه فكره عرضت عليا هي ان انا اشتغل وما اعرفش ايه. وبعدين رحت قلت لزوجي ساعتها، كان اول مره بقى ايه اشتغل انزل يعني اشتغل وكده، وساعتها ربنا فتح لي اهو باب رزق اول حاجه. وفعلا الحمد لله كان ربنا سهل وما كانش موافق ان انا اشتغل خالص، بس ساعتها الحمد لله ربنا سهل ووافق واشتغلت. دي اول حاجه. تاني حاجه لما انا روحت وجيت اتصلت بوالدتي بقى ووالدي، قلت لهم التليفون بتاعي التاني اتسرق وكده. بابا متعود يا حبيبي اي حاجه تضيع مني يديها لي تاني، يعني اي حاجه كذا مره كنت اضيع حاجه مثلا وانا بنتي يجي يديها لي. شنطتي تضيع جاب لي زيها بالظبط، والله ما اعرفش جابها لي ازاي.
فلوس ضاعت فيها يديها لي، فهو يعني لحد دلوقتي كده. جيت لها ساعة اما الكيس ضاع مني قلت له، قال لي في فلوس كام؟ قلت له في كذا كذا، راح ادهم لي. ومامتي برضو اديتهم لي، كانت الله يرحمها واغفر لها كانت موجوده، اديتهم لي. فالفلوس اتضاعفت واشتغلت. وحاجه تانية، الحرامي بقى اتصلت بيه وعمل حاجه مضحكه وعملت حاجه. انا هنا كنت الحمد لله بدأنا اتعامل الفتره دي يعني. فهنا انا بس مش مصوره لقطات كتير، على اساس بس احنا كنت اتاخرت شويه في اعمال الحاجه، فكنت عايزه انجز لان الطماطم هتاخد وقت. هنا كنا ما شاء الله عاملين 10 كيلو طماطم، فعايزه انجز يعني عشان نلحق انزل اوزعها وكده. المهم ايه اللي حصل بقى تاني؟ المهم انا اتصلت بالحرامي قبل ما والدي ووالدتي يدوني الفلوس ولا اي حاجه. انا شايله هم ان انا ازاي هروح اعمل محضر عشان بطاقتي، وازاي هروح اعمل بطاقه التموين تاني، محتاجه مصاريف وانا كل الفلوس الراجل خدها. قلت له طب حتى بالله عليك تديني بطاقه التموين بتاعتي. والله يعني يعلم ربنا انا ظروفي عامله ازاي والله، وبجد حرفيا انا كنت مسامحاه. قلت له مسامحاك والله. ليه بقى؟ انا بستحرم ان انا كنت سبب في حد ممكن يخش النار، يعني يعلم ربنا انا ظروفي عامله ازاي، انت سرقتني دمرت حياتي يعني. فبخاف والله اكون سبب ان حد يخش النار. فقلت خلاص مسامحاه والله. بس قلت له بس بالله عليك اديني حتى بطاقه التموين، واديني الروشته بتاعتي، كنت تعبانه الفتره دي جدا وكنت في علاج معين بجيبه بيرفع الأكسجين في المخ يعني. فالمهم قلت له محتاجة بس روشتة وبطاقة التموين بتاعتي وبطاقتي بالله عليك وخلاص، يعني ربنا هيعوض عليا إن شاء الله في الفلوس. هنا البنين بحط له بس معلقة مية عشان معلقة قصدي زيت عشان تشوي، بس هنا منزل مية عشان دي كانت أول طاسة. بعد كده الطاسة لما بتسخن ما بتنزلش مية. المهم رغم ان انا بتصل على تليفوني اللي هو واخده الحرامي ده، فبيقول انا ما لقيتش التليفون، انا لقيت الكيس فيه خط بس. قلت له ازاي يعني؟ قال لي معرفش، انا لقيت الفلوس ولقيت بطاقتك وبطاقة التموين وما لقيتش التليفون. قلت له ماشي طيب هتجيب لي بطاقة التموين والحاجة بتاعتي وروشتة وكده؟ قال لي بس انا هسيبهم لك في محل كذا وحد بقى يروح ياخده. ففعلا والله والدي راح خد لي منه ساب الكيس فعلا في المحل دوت، ووالدي راح خده منه. فاما والدي عرف بقى راح، ما ساعتها بقى كان راح مديني هو الفلوس، وراحت مامتي كمان مدياني الفلوس، وربنا كرمني بأضعاف الفلوس دي.